من الصعب جدا أن نصف المشاعر التي نشعر بها في هذه اللحظات. أكثر ما يؤثر بي أنني سمعت قبل أن أنطلق إلى هنا توصية بالسلام على أرواح زملائنا كذلك في الجزيرة الذين حملوني هؤلاء الإسبان بكل اللغات سلاما لأنس الشريف وللزملاء جميعا الذين كانوا يعلمون ما يجري في غزة من خلال صورتهم. كانوا يهتفون للجزيرة وكنت أستحي عندما أسمع أنهم يهتفون للجزيرة، لكنهم كذلك يعلمون أنهم كانوا يرون ما يجري في غزة على هذه الشاشة. وأيضا كانوا يحملوني السلام لتراب غزة ولشاطئ غزة، يقولون أني إن وصلت إلى غزة علي أن أقرئ السلام. ولكن الغريب والعجيب أن هذا الكلام كنت أسمعه بكل لغات العالم. المشهد الذي يحكي عن نفسه يعبر عن نفسه في هذه الآن هو ينطلق باتجاه شواطئ مدينة غزة. هذا مشهد يعبر عن الواقع الذي نعيشه ونستشعره الآن من تضامن تاريخي من كافة الجنسيات